بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين. جمل تصريف أفعال الطلب. جمل تصريف أفعال الطلب: عفوا أعرني مبراتك، تفضل ها هي بين يديك. لماذا لم تعرني مبراتك؟ لأنها مكسورة. هل أعرتني مبراتك؟ نعم أعرتك إياها. تدريب: استعمل الأسماء الآتية: قلمك، مسطرتك، محبرتك بدل كلمة مبراتك. طيب، فهذا هو درسنا الجديد. جمل جمع جملة. والتصريف معناه تبديل، تغيير. أفعال الطلب، أفعال جمع فعل، والطلب هو الأمر. فأفعال الطلب يعني فعل الأمر، عندما نصرفه يعني نغيره إلى أساليب مختلفة ونكون عليها الجمل، فبهذه الطريقة نحن سنكون ونصرف فعل الطلب. عفوا أعرني مبراتك. أعرني عفوا معاف کیجیے، أعرني من العاریہ. عاریتاً کوئی چیز دینا، یعنی کسی سے مانگ کر کوئی چیز لینا. أعرني مبراتك اپنا شارپنر مجھے دے دو. تفضل ها هي بين يديك. تفضل لیجیے، ها هي یہ ہے، بين يديك آپ کے سامنے ہے. طيب، والأسلوب الثاني في الطلب: لماذا لم تعرني مبراتك. لماذا لم تعرني مبراتك، آپ نے اپنا شارپنر مجھے کیوں نہیں دیا. طيب، عاریتاً مجھے کیوں نہیں دیا. لأنها مکسورة. لأنها مکسورة اس لیے کہ وہ ٹوٹا ہوا ہے. هل أعرتني مبراتك. هل أعرتني مبراتك، کیا آپ نے مجھے شارپنر دے دیا ہے. عاریتاً. نعم أعرتك إياها. نعم أعرتك إياها، جی ہاں میں نے آپ کو دیا ہے اسے. الآن تدریب: استعمل الأسماء الآتیہ. یہ جو تین اور نام ہے، قلم ہے، مسطرہ ہے، محبرہ ہے، ان کو مبرات کی جگہ استعمال کرنا ہے اس میں. مثلا ہم کہتے ہیں عفوا أعرني قلمك. عفوا أعرني قلمك، معاف کیجیے آپ مجھے اپنا قلم دے دیں. تفضل ها هو بين يديك. لا نقول ها هي بين يديك لأن القلم مذكر، فنقول تفضل ها هو بين يديك. تفضل لیجیے، ها هو بين يديك یہ آپ کے سامنے ہے. لماذا لم تعرني قلمك، آپ نے قلم اپنا کیوں نہیں دیا. لأنه مکسور. لأنه مکسور اس لیے کہ وہ ٹوٹا ہوا ہے. هل أعرتني قلمك، کیا آپ نے مجھے قلم دے دیا ہے. نعم أعرتك إياها، جی ہاں میں نے آپ کو قلم دے دیا ہے. عفوا نعم أعرتك إياه، میں نے آپ کو قلم دے دیا ہے. فكذلك مسطرة ومحبرة نفس الشيء بهذا الأسلوب تستعملونه، يعني بدلا من مبرات تستعملون هذه الكلمات. والمسطرة والمحبرة مؤنثة فهي تأتي على نفس المنوال لا تتغير. طيب الآن أسلوب ثاني: لطفا تقدم قليلا. لطفا معنى يعني برائے کرم. تقدم قلیلا تھوڑا سا آگے ہو جائے. سمعا وطاعتا یا عزیزی بمعنى اسمعك واطيعك یا عزیزی. لماذا لم تتقدم قلیلا، آپ آگے کیوں نہیں ہوئے تھوڑا سا. لأن المكان ضيق ألست تراه، اس لیے کہ جگہ تنگ ہے، کیا دیکھتے نہیں ہو آپ. هل تقدمت، کیا تم آگے ہو گئے ہو. نعم تقدمت واتسع لك المكان، جی ہاں میں آگے ہو گیا اور آپ کے لیے جگہ وسیع ہو گئی. ٹھیک ہے. فكذلك تستعملون هذا الأسلوب، تحفظونه بهذه الطريقة. ولكن تستعملون الأفعال التالية. مثلا استعمل الأفعال التالية: تأخر،
تأخر، مثلا تقول لطفا تأخر قليلا، فهو يقول لك سمعا وطاعة يا عزيزي. لماذا لم تتأخر قليلا؟ لأن المكان ضيق ألست تراه؟ هل تأخرت؟ نعم تأخرت واتسع لك المكان. تنحى لطفا تنحى قليلا سمعا وطاعة يا عزيزي. لماذا لم تتقدم قليلا؟ لأن المكان ضيق. لماذا لم تتنحى قليلا؟ عفوا، لماذا لم تتنحى قليلا؟ لأن المكان ضيق ألست تراه؟ هل تنحيت؟ نعم تنحيت واتسع لك المكان. ابتعد لطفا ابتعد قليلا سمعا وطاعة يا عزيزي. لماذا لم تبتعد قليلا؟ لأن المكان ضيق ألست تراه؟ هل ابتعدت؟ هل ابتعدت؟ क्या आप थोड़ा दूर हो गए हो؟ نعم ابتعدت واتسع لك المكان. طيب، فبهذه الطريقة إن شاء الله تكملون هذا الدرس. وكذلك الأسلوب الثالث أيضا نأخذه. تريض كل صباح لتكون نشيطا. تريض ورزش کرو كل صباح ہر صبح میں، ہر صبح کے وقت میں ورزش کرو. تريض تريض بمعنى ورزش کرو. کل صباح ہر صبح کو، لتکون نشیطا تاکہ تم چست رہو، چست رہنے کے لیے ہر صبح میں ورزش کرو. حسنا ٹھیک ہے. سأبدأ بالتريض من غد میں شروع کروں گا ورزش کو کل سے. لماذا لا تتريض كل صباح ہر صبح کو آپ کیوں ورزش نہیں کرتے؟ لأنني متعب هذه الأيام اس لیے کہ ان دنوں میں تھکا ہوا ہوں. هل تريضت كل صباح؟ نعم تريضت. نعم تريضت. أما ترى نشاطي وحيويتي؟ طيب، فکیا آپ نے ہر صبح کو آپ ورزش کرتے ہو؟ فهو يقول نعم تريضت میں ورزش کرتا ہوں. اما ترى نشاطي وحيويتي کیا آپ میری چستی اور چالاکی نہیں دیکھتے؟ تدریب. استعمل الافعال التالية تمرن اجری ارکض بدل کلمت تريض. تريض کی جگہ ان تین کلموں کو آپ نے استعمال کرنا ہے. مثلا نقول تمرن كل صباح لتكون نشيطا. تمرن كل صباح لتكون نشيطا. طيب، التمرن كذلك هو نوع من الرياضة. فتمرن كل صباح لتكون نشيطا صبح کے وقت میں پریکٹس کرو تاکہ تم چست رہو. حسنا سأبدأ بالتمرن من غد میں کل سے پریکٹس شروع کرتا ہوں. لماذا لا تتمرن كل صباح؟ لأنني متعب هذه الأيام. هل تمرنت كل صباح؟ نعم تمرنت. أما ترى نشاطي وحيويتي؟ اجري. طيب، فاجري كل صباح لتكون نشيطا. حسنا سأبدأ بالجري من غد. سأبدأ بالجري من غد کل سے میں دوڑنا شروع کرتا ہوں. لماذا لا تجري كل صباح؟ لماذا لا تجري كل صباح؟ لأنني متعب هذه الأيام. هل جريت كل صباح؟ نعم جريت. أما ترى نشاطي وحيويتي؟ كذلك نفس الشيء. اركض كل صباح لتكون نشيطا. حسنا سأبدأ بالركض من غد. الركض هو كذلك يعني دوڑ لگانا، مثل الجري. فاركض كل صباح لتكون نشيطا. لكن الركض إنسان يرفع القدم من الأرض يعني شيئا ثم يضرب به الأرض مرة ثانية، وبهذه الطريقة يعني يرفع الأقدام نوعا ما من الأرض، فهذا ما يسمى الركض. تريض كل صباح اركض كل صباح لتكون نشيطا. حسنا سأبدأ بالركض من غد. لماذا لا تركض كل صباح؟ لأنني متعب هذه الأيام. هل ركضت كل صباح؟ نعم ركضت. أما ترى نشاطي وحيويتي؟ طيب، فهذا الدرس بهذه الطريقة تستعملونه وتحفظونه. طيب، وجزاكم الله خيرا.